هلا يا عيال. ضيف مزعج. ضيف مزعج. راشد. هلا ابو راشد. ولا البارح تليتها بدي من عندي. المغزى هذا تبعك. لا مو تبعنا المغزى. طيب ليه ما تنطون ببيت الشحن؟ الله يمسيك بالخير ابو راشد. الله يمسيك بالنور. العذر سمين. والله اني زعلان منك. البارح بحب خشمك. ما رضي يا قلبي. يا بعد روحي اسمع. انت. على الله يسلمك. انا في حالي يا بدر. صالح على يميني لو شخير. ايه من مشيت من الرياض المعتبر صالح. إيه؟ من مشيت من الرياض المصد حيل هني ما انا راسي وقع. وانت ما تدري بغلاك عندي. تغليني. اعوذ بالله. تدري طول الطريق. انت تسأل كل الناس تغليني. اسكت. اسمع. اسمع طول الطريق شو مشغل. اسكت. طول الطريق مشغلين هذه. الله يعزك. الله يعزك. ما شاء الله ما شاء الله يا حلو وجهك يا بعد حي. أما اليوم خص ما شاء الله تبارك الرحمن. والله انا عامل ها مطول يشوفها هلا ترى وجهي زين ولا يهون اخذ. والله هو العالم انها الغتير اجازات لك. لا غتير بعد عليك. ها خرافيه. بجيب لك واحد يا الظاهر. اي نبي نطجل والله عندي كلاته. والله عندي بس ما ارغب انا عندي. لا نبي نطجل. مقاسي 62. ابشر بغض النظر عن ما يدور تحت الكواليس. نعم. الغترة ان شاء الله تبتجيك. لكن الشيء الثاني يا طويل العمر والسلام، وش توقعاتك طبختك لنا الليله؟ الطبخه طال عمرك اتوقع ما هي جديده. عليك انت هي اللي بالنفود. اكلي بالنفود. إيه. وشلون؟ جري ما هي مندي. لا او هي مدفون. او هي مدفون. انا علمك. او هي انا علمك. قال مندي قال مدفون. كلش. ابد بس اهم شيء انك ما تكلف وتكون الادوات بسيطه. خلاص. والله يا اخوان. ثاني مثل اللي بالنفود. انا ما ادري. ثاني مثل اللي بالنفود من اجمل الطبخات اللي ممكن تجربها. اتفق والله العظيم. ايوه الليله شيء غير. يا بعد علي مثل ما به. والله لا يعينك. تتفق ابو جار الله؟ تتفق؟ اتفق والله. عز الله انه بدماغ. هي اي والله يا ابو سليم. يا هلا ابو جار الله. يا هلا. والله ما ناقصنا بهالروح الا انت. يا بعد الحين. ليتك بدال بعض الناس. بالله يا صالح هذا وش صنف الحين المشروب؟ هذا مشروب ما له وقت يا ابو سدلان. لا دقيقة. تصنفه ولا تسميه. تروح حط حليب. ها؟ إيه؟ وكافي. إيه؟ اللي يقولون كافي. إيه؟ وشاهي. روح. هو شاهي ولا وحده كافي. وجاكم الكافي. يا كافي والله. هلا ابو داحم. والله اسفرت ونورت. يا حبيبي نحتاج نسمع شيء مناسبة وصولنا بالسلام. اسفرت ونورت الله. يوم شاشع هلالك هز قلبي. فعلا شعشع هلالي 7 اليوم. اي والله. يا اخي تكفون حرام عليكم. 7 بنصف نهائي وش خليتوا للثانيين؟ حرام عليك. هي ترحيب راحت استوديو تحليلي ليه؟ رحب وانت ما هو يمك اعوذ بالله. ما هو يمك ما يعنيك الكلام هذا. والله اسطوري يا صالح. شفت شلون؟ اي والله. وما له ورد صح؟ شاهي ونسكافيه وحليب ولا له وقت. لا روح بس. ولا له جنس. لا ولا له ثمن. ايه ولا له ثمن. اي والله. يعني بعض الاوقات والله عندي انا ما له ثمن. تقول هالكثر قيمه اقول خذ بس اعطني يا بعد حي. والله عيب والله. ايه وش سويت؟ يا اخي اليوم تاخرت انت. انا تاخرت. احنا متفقين ما في تاخير في استراحه. ليه يعني انت اشتقت؟ لا. ها؟ ليه تاخرت علمني. ضيعت كل هذا. هلا ابو نقا يلا حي. شلون الامور؟ والله العظيم اننا فقدناكم بس انا ما نفقد غالي. سالتك بالله. اي والله. والله صحيح. والله ابو عياد مو نرسل لك وينك يا صاحبي. اشوفك ترسل نيتي انك معي ما ادري وش صدق ولا صدق. يا اخي انا ما اجامل. والله صحيح. والله ما اجامل احد. اللي يحبه ابين له حبه. يا الله يبيض وجهك ويجزاك بالخير. الله الرياض. هلا شلون؟ يلا الرياض. اوه تهكر مره. نورتونا والله. من الرياض؟ نورتوني في استراحة. ترى في مستجدات. الهدايا تجي للاستراحه والاسامي قررت قرار. لا وشحنات الاعلانات صارت تجي هنا. انا ماني دخل. الحين يقولون ضيف. انا الله اكبر.
عني انا يقول انت ضيف. لان هذه استراحه فارس والعين. شفت؟ هو الاسم الاول يا علة تبلي هالدنيا ما انت شيء. ليه؟ يا اخي صدق هي استراحه فارس والعين. شفت؟ هذا البلد هذا نيته. اي والله. ريح حبيبي. قول والله منور في الرياض. يا بعد كيف الرياض؟ حيك. كيف أهل وش الرياض؟ نوع الرياض؟ لا تحكي عن الرياض يا فهد. كيف المشروب بالله؟ والله مو طبيعي. يا علو عافية. طيب طال عمرك، هل فارس البشيري ندمان على ما فعله خلال اليومين الماضيات؟ هنا نعم. تدري أبي من قروشة ودروشة. تدري شو يقول الشاعر؟ وش يقول؟ يقول أولاني بندمان على كل ما فات، أخذت من حلو الزمان ورضيه. الله هذه حياتي عشتها كيف ما جات، آخذ من أيامي ورد العطية. الله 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 الله. والثاني الشاعر يقول قالوا هبيل وقل جايز لي هبالي، هبال طيب ولا صح طيب. الخامة الله. هي وبعدين في شاعر يقول خلوني يكرم في حياتي وانا حي ولا مت مدري جثتي من دفن. حياتك انا، حياتي انا اللي بعيشها لحالي وبموت لحالي. خلني اتونس وخلني اعيش وخلني اضحك واستانس. والله العظيم الحياه سهله بسيطه كذا كذا، الحياه سهله. أقول يا على الله تستر جنسك. الله يرحمه والديك. الراها يا زيد والباقي على الله، وان حصل لك كارثة يفزع لك الله، ولا وادم كلها في دبرة الله، والفلك دواري والدنيا. جايب لكم مفاجأة. اي والله بس عندنا ضيوف جايين من الرياض. خلنا في الليل مفاجأة. لاني كاتب عليه شيء. ابوها داعي ما تحتاج. لا انا كاتب عليه شيء. وش كاتب؟ ما اقدر اوريكم، لازم الضيوف بس يتقهون من الضيوف؟ العيال جاي من الرياض. من شو معي؟ سليمان وابو عياد ومشاري. صاروا ضيوف. جاي من الرياض. ضيوف. هذول رايحين استراحة. لا جاي من الرياض. اي بس وانت منين جاي؟ انا هنا من حي. الله يسلك حبيبي حبيبي. خلهم يتقهون عينهم الله خير. نبي نوريهم هذا. الله يطول عمركم. الله يوفقك. اي والله مبسوطين. لا الحمد لله. على مساطة. اهم شيء الله يطول عمركم. هذا العطر حلو. عطر من هذا. هذا عطرنا. صار عطرك انت. لا هل تعلم يا ابو حصه ايه. اني شاريه من اعلانك؟ شلون بالله فارس؟ اقسم بالله مو طبيعي. جبار. حلوين. تدري اليوم عندي اعلان لهم، اكثر مثال انا جربه قبل ما اقول اعلان وما ادري وش هو. اقول انا مجربه من اعلانك، ركز. الله يبيك. حلو يا عيال. يوم شريته اقسم بالله مو طبيعي. قل لا اله الا الله. لا العطر هذا 200 ملي، كم رايح منه؟ يشربونه العيال. يمكن له اسبوعين ترى. شوف العطر الثاني. لا. العطر الثاني ترى نفسه، هذا بس انه هذا الشكل القديم ترى فاضي ما هو ولا نقطه. يا جماعه شوف شوف والله ما في شيء. ما دام يشربون والله العظيم. طب اقول لك شيء يا عيال، صدق ما امزح. تدرون اني يوم شفته، تدرون ان هذا ترند السنه، هذا اكثر عطر سولد اوت شفته بحياتي.